على نفسه الرحمة وأنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، ورفع لمن اهتم به وآمن بمتشابهه في مراتب السعادة درجة، ووضع قهره على من أعرض عنه وابتغى الهدى من غيره فجعله في دركات الجحيم متولجا. فإنه الذكر الحكيم والنبأ العظيم والصراط المستقيم وحبل الله المتين المديد بينه وبين عباده، وعبده الذي من استمسك به فاز ونجا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا شريك له ولا ند له ولا مثيل له ولا شبيه له، شهادة من أصبح قلبه بالإيمان بالله وأسمائه وصفاته مبتهجا. وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، خيرته من أمته وأمينه على وحيه وسفيره بينه وبين عباده، أرسله رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى به إلى أقوم الطرق وأوضح السبل، وبصر به من العمى وأرشد به من الغي، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده وعبد الله حتى أتاه اليقين، فجزاه الله من أمته أفضل الجزاء، وصلى عليه صلاة تملأ أقطار الأرض والسماء، وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أيها المسلمون، وحدوا الله فإن التوحيد رأس الطاعات، واتقوا الله فإن التقوى ملاك الحسنات، عليكم بالسنة فإن السنة تهدي إلى الطاعة، ومن أطاع الله ورسوله فقد رشد واهتدى. وإياكم والبدعة فإن البدعة تهدي إلى المعصية، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل وغوى. عليكم بالصدق فإن الصدق ينجي والكذب يخرج، وعليكم بالإحسان فإن الله يحب المحسنين. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم، ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا